العاصفة الأولى موجودة في إنجيل متى أصحاح 14 وعدد 22. بقول الكتاب: وللوقت ألزم يسوع تلاميذه أن يدخلوا السفينة. ألزم، إلزام، ما كان في خيار، ما كان في سؤال، ما كان في طلب، ما كان رب يقول لهم يعني إذا في مجال بدي إياكم تروحوا لهذا المكان تسبقوني إلى العبر. كان إلزام، يعني إجبار، بدي إياك تدخل للسفينة وتتحرك في السفينة، ما في نقاش في ذاك الوقت. واضح الرب كان في قصد من إلزام التلاميذ. في أوقات الرب سيلزمك في دخول في مجال معين، في أوقات الرب سيلزمك إنك تتحرك في هذا المجال. بقول الكتاب حتى يصرف الجموع. في جموع كان في وقت إشباع ال5000، الرب قال للتلاميذ اسبقوني أنا راح أصرف التلاميذ. بعدين الرب قول صعد إلى الجبل منفردا ليصلي.